شو جايب معك بالصفلطة؟ مجدرة. الله لا يقشعك خير. ليش بقى؟ هلا بتشوف شو بده يصير بأبو غالي. وانت شو جايب لصديقك أبو غالي؟ جايب له مجدرة بالزيت البلدي الحرستاني، ومخلل لفت مع فليفلة حدة، وثلاث بصلات فحلين من اللي بيحبهم قلبك. بالله؟ والله. بعدين مجدرة على كيف كيفك سيدي. مجدرة لكان. روح قلبه هالأكلة، خصوصي مع المخلل. يخرب بيتك، ولا انتم ما بتطبخوا لحم؟ معقول هذا الحكي؟ لك شوف، شوف الأستاذ عصام شو جايب، فخدة لحمة بحالها وعلب ملانة. شوف طص. صحيح يا أستاذ عصام، شو فيها العلب هي كلها؟ ما فيها شيء سيدنا، ما فيها شيء، شوية برازي على شوية معمول، كنافة، قطايف عصافير. بس سامحوا سيدي، سامحوا. صاري سعيد سامحوا، ما بده منه شيء، وبيسلم عليك أبي بيقول لك سامحوا خطي، رجال معتر. شفت شو ساويت المجدرة تبعك؟ ولا أبو غالب؟ نعم سيدي نعم. هالمرة رحت بشفاعة الأستاذ عصام، بس مرة تانية إذا بتعيدها قسما عظما ما مطالعك من هون إلا بفلقة. وقفلك؟ خذ مجدرتك معك، لأنه صديقك أبو غالب بحبها كثير، وخصوصي مع فحلين بصل وزيت حرستاني ومخلل. شيله وروح أبو خليل تسوي لك. تحرك.